دونك السلام عليكم. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا فيديو اخر اللي غادي نكملوا فيه الطابلو دو ريبارتيسيون كيفاش نخدموه. دونك بقاو لنا هاد الخانات اللي زدناهم من عندنا، شنو غادي نزيدو فيهم؟ دونك استاد اوتوماتيكمون في ليكزام ولا في تي دي ولا في اي تمارين كيما كندير كيعطيكم هاد لي زانفورماسيون. دونك شفنا الطابلو دو ريبارتيسيون عطاوه لنا هنا وزدنا فيه اللي خص يتزاد. دونك هاد الخانات اللي زدت انايا كيتزادوا كيتعمروا بهاد المعلومات اللي كيكونوا عندكم في التي دي ولا في ليكزام. دونك كيعطيكم الستوك ديال الماتير الاولى، لي ماتير بروميير، وكيعطيونا لاشا دي موا يعني داكشي اللي شراوه في داك الشهر، وكيعطيونا الكونسوماسيون داكشي اللي كونسوماه في داك الشهر، وكيعطيونا لا مان دوفر ديريكت الاش ام او دي الاور بليزور، وكيعطيونا البرودكسيون ديال الماء و لو فون دو موا. كلشي كيكون عندك انت، كتحط غير الارقام وتحطهم، قليل الاعداد اللي كتجبدهم انت من عندك. الوغ هنا عندي ان كيلو ماتير، لي كيلو ماتير اشتي يعني الاشا اللي شريت في داك الشهر ديالي. دونك شنو كندير؟ كنجي كنقلب في المعلومات ديالي على الاشا دي موا، الاشا ها هي اشا دي موا. عندي في الماتيير بروميير ايغريك 1 شرا 12000، وماتيير بروميير ايغريك 2 شرا 20000. الوغ شنو غادي ندير؟ انا ماش نقولو راه شرا في الايغريك 1 شري 12000 والايغريك 2 20000، لا، غادي نجمعهم طابلو دو ريبارتيسيون. غادي نجمع. دونك شنو غندير؟ غندير هاد 12000 اللي شراها من ماتيير 1 ايغريك 1، وهاد 20000 اللي جابها من الايغريك 2، غنجمعهم. 12000 زائد 20000 تعطيني 30000 32000 عفوا. دونك غندير هنا اشا دي موا، اشا دي موا غندير ولا اشا دي ماتيغ اشتي 32000 اللي شراها، هادي شراها صرفها. الاش ام او دي ساعات العمل ديال لي زوفريي اللي عندك. دونك اش كنقلب على لا مان دوفر ديريكت، لا مان دوفر ديريكت ها هي كاينه هنا ام او دي. هاد الاش اللي زايدين لكم هنا في الجدول كتعني لي زور. دونك الاتوليي دو تريتمون 8140 اور، اي في لاتولي دو تريتمون الخدامه خدموا 8140 ساعه، في لاتولي دو فينيسيون خدموا 2000 ساعه. دونك شنو غندير؟ غادي ندير الجمع ديالهم. سمحوا لي، عفوا استسمح هنا كان خطا. اتولي دو تريتمون عطاوهاني الاش ام او دي ديال لاتولي دو تريتمون، ديال لاتولي دو تريتمون، ها هي كاينه في الاتولي دو تريتمون. الوغ غندي انايا ساعات العمل ديال لي زوفريي ديال الاتولي دو تريتمون، ها هي اتولي دو تريتمون 8140، وكان جابوها لي اش ام او دي داروها لي في لاتولي دو فينيسيون. غادي نديرها، ندير 20 اللي كاينه في لاتولي دو فينيسيون. دونك غنعطيو الاش ام او دي في لاتولي دو تريتمون. دونك غندير ديال لاتولي دو تريتمون 8140 ساعه. غادي نجي نكتب هنا 8140 ساعه. بقات لي برودكسيون فابريكي اون كونتيتي، يعني داكشي اللي نتجتو بالكميه في داك الشهر، شحال نتجت في الكميه. كنجي كنقلب على البرودكسيون، ها هي قال لي برودكسيون فابريكي، كنقلب على البرودكسيون ديال لي موا. شحال نتجو 14320 اونيتي، يعني الكميه 14320. دونك غنجي نكتب هنا 14320. دابا برودكسيون فوندي يعني الفونت، لي فونت اون كونتيتي، بالكونتيتي ديال ديك البرودكسيون نتجنا 14320، ولكن شحال بعنا بها فوندي لي فونت، شحال بعنا بها بالكونتيتي. دونك غنقلب هنا على لي فونت دو موا، ها هي فونت دو موا 14000. عفوا هنا كاين خطا، البرودكسيون دو موا 10000 ماشي 14000، يعني غلط 10000، يعني غير غلط. ها هي برودكسيون دو موا 10000 ولي فونت دو موا 14320، ها هي 14320. دونك مزيان. دابا شنو بقات لي؟ بقات لي غير هاد الخانه الثالثه هادي. باش غادي نعمرها ساهل. باش كتعمروا هادي كتشدوا التوتال. عقلوا معايا، غندير لكم هنا العلاقه. الكو دونيتي دوفر، اختصار ديال هاد الكلمه، شنو كيساوي لي؟ كيساوي لي التوتال دو ريبارتيسيون سكوندير، توتال دو ريبارتيسيون سكوندير sur le nombre d'unités d'œuvre, le nombre d'unités d'œuvre, le nombre d'unités d'œuvre. كنقسموها، يعني كنشدو التوتال دو ريبارتيسيون سكوندير كنقسمو على هذا كيعطيني هذه. نشد لاتولي دو تريتمون التوتال دو ريبارتيسيون سكوندير ديالها كنقسمها على هذه الاش ام او دي كتعطيني هذه. كنشد هذه عاوتاني كنقسم على هذه كتعطيني هذه، كنشد هذه نقسم على هذه تعطيني هذه. نتمنى يكون مفهوم هادشي اللي راني كنقول. الوغ شنو غادي ندير هنايا في الاولى؟ غادي نشد التوتال، عندي هذه الخانه الاولى. دوكا نشد لها التوتال دو ريبارتيسيون سكوندير ديالها اللي هو 168000.
ها هو 108 عفوا 168,000. غادي نقسمو على لا ناتور ولا عفوا لو نومبر دونيتي دوفر على 32 على عفوا 32,000. دونك شحال تعطيني 5.25. غادي نكتب هنا 5.25. نفس الشيء هنايا عاوتاني توتال د ريبارتيسيون سكوندير على الاش ام او دي 679,000 عفوا و934 مقسومة على 8140 غتعطيكم 83.53. علاش درت 53 كاينه 9 مور جوج هنايا. هنا عاوتاني لا تولي ديفينيسيون توتال د ريبارتيسيون سكوندير ديالها هو 87,000 ولا 874,000. غادي نقسمها على لا ناتور ولا لو نومبر دونيتي دوفر ديالها اللي هو 10,000. ها هي 10,000 غتعطيني 874. تعطيني 800 ولا عفوا 87.4. 87.4. هنا عاوتاني كنشد 127,000 و 161 وغادي نقسمها على 14,320. 14,320 غتعطيني 8.87. كاين مور 7 غادي ندير 8.88. ها هي دونك 8.88. دونك نتمنى يكون واضح هاد الطابلو د ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. هذا هو الفيديو الاخر في هذا الطابلو د ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. الا كان عندك هو صحيح كتخدم كلشي صحيح، وباش يكون عندك هذا صحيح باش تاكد دائما خص هذا يخرج لك 0 0. هذا اللي هنايا هذا الجزء اللي الفوق باش يكون عندك كامل صحيح خص يخرج لك هنا 0 0. هادو معطيات كيكون عندك في التمرين. هذا الخط هذا كيكون عندك في التمرين مكتوبين غير تنقلهم. هادو باش كتحصل عليهم كتشد غير هذا تقسم على هذا يعطيك هذا، هذا على هذا يعطيك هذا، هذا على هذا يعطيك هذا، وهذا على هذا يعطيك هذا. وهاد 6 الخانات الاولى ديال لونتروتيان ولا ادمنستراسيون في التالي 3 بهم كيكونوا خاويين ما كنديرو فيهم غير شرطات صافي. دونك نتمنى يكون واضح هادشي. والسلام عليكم.